سبھی کو مبارک ہو ختم بخاری، سبھی کو مبارک ہو ختم بخاری، سبھی کو مبارک ہو ختم بخاری، خدا کے کرم سے ہے فیضان جاری، سبھی کو مبارک ہو ختم بخاری، خدا کے کرم سے ہے فیضان جاری، بڑی محنتوں سے سجایا چمن کو اور عزت کے قابل بنایا ہے ہم کو، بڑی محنتوں سے سجایا چمن کو اور عزت کے قابل بنایا ہے ہم کو، میں تعریف استاذ سے اب ہوں عاری، خدا کے کرم سے ہے فیضان جاری، سبھی کو مبارک ہو ختم بخاری، خدا کے کرم سے ہے فیضان جاری، جو بچھڑیں گے اب پھر نہ جانے ملیں گے، کہاں جا کے جانے یہ گل پھر کھلیں گے، جو بچھڑیں گے اب پھر نہ جانے ملیں گے، کہاں جا کے جانے یہ گل پھر کھلیں گے، غم دل کا ساگر ہے آنکھوں سے جاری، خدا کے کرم سے ہے فیضان جاری، سبھی کو مبارک ہو ختم بخاری، خدا کے کرم سے ہے فیضان جاری، خطا ایک دوجے کی سب معاف کرنا، دلوں کو عداوت سے تم صاف کرنا، خطا ایک دوجے کی سب معاف کرنا، دلوں کو عداوت سے تم صاف کرنا، یہ گھڑیاں ہے پل بھر کی لمحے وداعی، خدا کے کرم سے ہے فیضان جاری، سبھی کو مبارک ہو ختم بخاری، خدا کے کرم سے ہے فیضان جاری، سبھی کے لیے دل سے نکلے دعائیں، خدا ٹال دے سب کے ساحر بلائیں، سبھی کے لیے دل سے نکلے دعائیں، خدا ٹال دے سب کے ساحر بلائیں، بنو تم جہاں کے لیے اب مثالی، خدا کے کرم سے ہے فیضان جاری، سبھی کو مبارک ہو ختم بخاری، خدا کے کرم سے ہے فیضان جاری، سبھی کو مبارک ہو ختم بخاری، کرم سے ہے سبھی کو مبارک ہو ختم بخاری، سبھی کو مبارک ہو ختم بخاری، خدا کے کرم سے ہے فیضان جاری، سبھی کو مبارک ہو ختم بخاری، خدا کے کرم سے ہے فیضان جاری، بڑی محنتوں سے سجایا
चमन को और इज्जत के काबिल बनाया है हमको। बड़ी मेहनतों से सजाया चमन को और इज्जत के काबिल बनाया है हमको। मैं तारीफ उस ताज से अब हुआरी, खुदा के करम से है फैजान जारी। सभी को मुबारक हो खत्मे बुखारी, खुदा के करम से है फैजान जारी। जो बिछड़ेंगे अब फिर न जा والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله عز وجل قال محمد إسحاق وكبير حفظه الله تعالى عن الشيخ أمير المؤمنين في المحدث وسد الدين عن الشيخ الجليل محدث الأمين زكريا تعالى به عن الشيخ الجليل محمد صحابي المحدث وسوى عن الشيخ المذهب عن الشيخ المعرف بالله عبد الوهاب المدبري قال وما أزواج صحيح البخاري عن قضية الشيخ محمد عليه الله تعالى عن الشيخ أحمد بن العسكري عن الشيخ سيد حسين أحمد بن قال وما أزواج صحيح البخاري عن قضية الشيخ الأسدي النازل حفظه الله تعالى عن الشيخ سيد أحمد الشهري عن الشيخ سيد حسين أحمد بن عن الشيخ محمد عن الشيخ الإسلام قاسم المالكي عن الشيخ عبد الغني المجددي عن مولانا الشيخ محمد إسحاق الدلوي عن مولانا الشيخ عبد العزيز الدلوي عن والده حفظ الإسلام الشيخ ولي المهدي. قال أخبرنا الشيخ عبد الطاهر محمد بن إبراهيم التركي عن والده الشيخ إبراهيم التركي قال أخبرنا الشيخ أحمد البشاشي قال أخبرنا الشيخ محمد بن عبد القدوس الشيخاني قال أخبرنا الشيخ محمد بن أحمد الغني عن الشيخ أحمد زكريا بن أبي يحيى الأنصاري قال قال الشيخ الحافظ بن الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر الأسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد الطهري عن الشيخ أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجاري عن الشيخ الأسلام بن عن الشيخ الأسلام بن سعيد المبارك الزبيدي عن الشيخ عبد العوض بن عيسى الحرمي عن الشيخ عبد الرحمن بن مظفر الداوودي عن الشيخ أبي محمد بن عبد الله بن أحمد السدوسي عن أبي عبد الله محمد بن يوسف الديري عن والده أمير المؤمنين الحديث الشيخ أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المؤمنين بن إسماعيل في اليمن البخاري رحمه الله تعالى. باب اللهم تيسر من القرآن ومن حدثنا الله حدثني أبو بكر بن زبير عن أنس ولما أخرج عبد الرحمن بن عبد الله حدثنا أنه سمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستمعوا لقرآنه بينهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فكل صاحبهم الإسلام حتى سلم ولم يكن بالله وقلت عن سورة الذي سمعت الله فقال أخبرني رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت ذلك أخبرني فقلت لي يقوله يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت لي رسول الله
القيامة التي سمعته فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذلك أنزل ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأ يا عمر فقرأت الذين قرأني فقال كذلك أنزل إن هذا القرآن أنزل على سبعة أحرف فقرأوها من الإسلام منه. بسم الله الرحمن الرحيم باب قول الله ولقد يسرنا القرآن لتخرج من مدته وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل يسر فله يسر من وقال مجاهد يسرنا القرآن في سائر محمد عليك وبه قال حدثنا أبو عمرو قال حدثنا عبد القادر قال حدثنا كثير حدثني طالب بن عبد الله أن رضي الله تعالى عنه قال قلت يا رسول الله فيما يقول عالمنا قال كل يسر لأمره. بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عمرو قال حدثنا شعبة بن منصور والأعمشي سمع سعد بن عبيدة عن أبي عبد الرحمن عن علي رضي الله تعالى عنه وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان في جنازة فأخذ عودا فجعل يكتب في الأرض فقال ما من أحد إلا كتب مقعده من النار يوم الجنة قالوا على نتقي والهيم فكل يشترك فأما من أعطى واتقى الآية. بسم الله الرحمن الرحيم باب قول الله له قرآن مجيد في لوح محفوظ والطور وكتاب مسطور قال فقال مكتوب يسأل ما تقول بعلم الكتاب من الكتاب وأسأل ما يكون من شيء إلا كتب عليه. وقال ابن عباس يكتب غير شهر يحرفون يزيدون ويسخرون يتذكر من كتب الله ولكنهم يحدثونه يتأولونه على غير تأويله بجسد بموته وعية هابة وتعيها وتذكرها وأوحي إلي هذا القرآن ليؤمن به يعني أن مكرهم بلاغات القرآن وهو نذير. وقال لي حدثنا محمد قال سمعت أبي عبد عن أبي رافع عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لما قدمنا وصلنا كتب كتابا عنده وقرأته قال صدقت رحمتي بدوي وهو عنده فوق العرش. بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثني محمد بن ابي غالب قال حدثنا محمد بن اسماعيل قال حدثنا معتمر قال سمعت ابي يقول حدثنا قتادة عن ابي بن حدثه انه سمع ابا هريرة رضي الله تعالى عنه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان الله كتب كتابا قبل ان يخلق الخلق أن رحمتي سبقت غضبي وهو مكتوب عنده فوق العرش. بسم الله الرحمن الرحيم وقول الله والله خلقكم وما تعملون إنا كل شيء خلقناه بقدر ويقال للمستكبرين اعملوا ما خلقتم إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخير والأمر تبارك الله رب العالمين. قال إنه وإن غير الله الخلق من الأمر بقوله ألا له الخلق والأمر وسمى النبي صلى الله عليه وسلم علينا قال أبو بكر وأبو هريرة رضي الله عنهما سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الأعمال أكثر قال الإيمان بالله والجهاد في سبيله وقال جزاء بما كانوا يعملون وقال وقال في النبي صلى الله عليه وسلم مرنا بالعلم علينا منا بهذا الجنة فما هم بالإيمان بالله والشهادة وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة فجعل ذلك كله عملا. بسم الله الرحمن الرحيم وبه
عبد الوهاب قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة قاسم بن سلم قال كان هذا الجو بين الشمال يأكل ويصام قلنا إن أبي موسى الشمالي قال إن رأيت لكم شيئا رسول الله صلى الله عليه وسلم قلنا له الناس فأحييهم ولكن الله عملهم إني والله أحلف على يمين فأرى خيرا مما أتيتنا بما خير منه وحملتها. بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا ابن علي قال حدثنا ابو عاصم قال حدثنا ابن خالد قال حدثنا ابو بكر الزبير قال عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه فقال أمرت عبد الله على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا إن بينك وبين المشركين من مبارك وإنا لا نسلم إليك إلا من المؤمن فهما في الملك الذي يقينا به دخل الجنة وندعو إليها من وراءنا ولا نأمركم بأمر ونهاكم عن أمر آمركم بالإيمان بالله وأن الإيمان بالله شهادة أن لا إله إلا الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وتؤمنوا من القول موسى ونهاكم عن الباطل لا تشربوا في الدباء والقليل والزروف المزمنة والأنكرة. بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليس عن علي بن محمد عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن أصحاب هذه السور يهدون إلى يوم القيامة ويقال لهم بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا وما قال حدثنا حماد بن أيوب عن نافع عن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن أصحاب هذا السور يعذبون يوم القيامة ويقال لهم أحيوا ما خلقتم. بسم الله الرحمن الرحيم قال حدثنا محمد بن علي قال حدثنا بخير عن عمار عن ابي هريره على رضي الله تعالى عنه وعنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول قال اللهم اغفر ممن اهديت وكفرني فليعلموا تدرهم يعلموا حتى تكون شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم باب بلاد الفقير والمنافق واصواتهم وقيامهم ذلك نفعنا لهم وفيه قال حدثنا حفص بن خالد قال حدثنا عمار قال حدثنا قتادة قال حدثنا عن ابن خالد بن موسى رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثل المؤمن الذين يقرؤون القرآن كالقرآن طعمها طيب وريحها طيب والذين لا يقرؤون القرآن كالقرآن طعمها طيب ولا ريحها ومثل الفقير الذين يقرؤون القرآن مثل الكلمات ريحها طيب وطعمها حلو ومثل الفقير الذين لا يقرؤون القرآن كمثل الحنظل طعمها مر ولا ريحها. بسم الله الرحمن الرحيم به قال حدثنا
أنشأه قال أخبرنا معبد عن السهل الجهاد قال حدثني أحمد بن إسماعيل قال حدثنا عن حسن قال حدثنا يونس عن ابن شهاب قال أخبرني يحيى بن عمرة بن الزبير أنه سمع عمرة بن الزبير قالت عائشة رضي الله عنها وعنهم سأل الناس النبي صلى الله عليه وسلم عن الكهان فقال إنهم ليسوا بشيء فقالوا يا رسول الله فإنهم يحدثون بالشيء والمحقا فقال النبي صلى الله عليه وسلم تلك الكلمة من الحق يفتقها في الكتب فيقدرها في كل ولده فقاتلت الدجاج ويحدثون فيه أكثر من 100 كذب. بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا ابن عمر قال حدثنا مكي بن ميمون قال سمعت محمد بن سيرين يحدث عن معمر بن سيرين عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يخرج الناس من قبل المشرق ويقرؤون القران لا يجوز قراءته الذي كما يقول السمع ورميته ثم لا يعودون فيه حتى يعود السمع الى فيه الى ما سمعهم قال سيماهم التحريق وقال تسبيح. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبسند متصل منا إلى الشيخ الإمام الإمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلومه آمين. أنه قال بعد قول الله ونضع الموازين القسط يوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالروبية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو للجاهل. وبه قال حدثنا أحمد بن إشهاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.